مرحبا واهلا وسهلا بكم متابعي الكرام في فيديو جديد اللي راح نبارطاجي فيه معاكم تجهيزاتي للبحر. وكما راكم تشوفوا معايا جبت هذوك الصحونه، شريت كل واحد couleur، صراحة الوان كل عجبوني وما عرفتش نخير، فقررت ندير mélange من كل الالوان وهاني حطيتهم هكا، صراحة عجبوني ومازال تشوفوا يعني كي في نهاية الفيديو راح يبان معكم كيفاش جاو. وهاد الصحونه الحق عجبوني، نتاع fruits، نتاع تحطي فيهم اكل اي حاجة. وهادو كيساني تاع الدراري المغارف حطيتهم في هاد المنظم عجبني. شريت تاني واحد القرعة هكا تاع الاناناس عجبتني، لقيتها الاخرى كنت حابة ليا وراجلي لقيت غير واحدة. وهذه porte-manger الكبيرة استعملتها للاكل، حطيت العصبان وعميطوش وهذا البيتزا وبصل صغير مع فلفل مقلي لراجلي يموت عليهم. هذا المنظم تاني عجبني بزاف بالبزاف، نحب حوايج اللوح صراحة. زدت هاد les beignets صغار هكا، هادو طراشن حطيتهم فوق الكيسان تاع التاي. وجبت هاد ال porte-manger صغيرة تشبه ليهم عجبتني ثاني، حطيتها لداخل باش ما يتكسروش. وهذه شيكولا قلت كي نوصل نديرها في les beignets نعمرهم وما بقاش يعني. هذه ثاني سكريه شريتها عجبتني، تسخف كاع تصفرة، نموت على ال jaune. وزدت هادو نحط فيهم مكسرات ولا الكاس تاع التاي كي واحد يحب يشرب نعطيلو فيه. وزدت هكا حاجات بصح كي عدت مزروبه راني ما بارطاجيتش كلش يعني على السريع. هكذا راني كملت، راح نروح نكمل حوايج اخرين. وهذه وصلتنا للبحر، فرشنا المفرش، ان شاء الله يكون عجبكم المفرش. هذه خياطة تاعي انا اللي خيطته، خاطرش هذاك النهار كانت عاشوره، حتى انا لبست la robe kabyle تقليدي، يعني حاجة في التقليدي. خاطر راني نصور لكم واش لبست. وكملت تجهيزات السفرة، يعني كل طباسه شتو محلاهم كيفاش جاو الالوان متخالفين، انا عجبوني كيما هاك، ولا نتوما ثاني قولوا لي رايكم. وزدت هذا المنظم تاع لوف يحب لي المكسرات يعني. وهذه السلة تاني خدمتها مع المفرش جات ما شاء الله. نتمنى la vidéo تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، واللي راه يتابع فيا شكرا على المتابعة، وما تنسانيش في les j'aime، واللي ما راهش يتابع فيا نقوله تابعني باش يجيك كل شيء جديد هنا على قناتي يوميات ام ايناس. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.